من الشركة ديال ايروبريس غادي تعاونك تصاوب القهوة اللي بغيتي وفين ما مشيتي وفي اقل وقت. وكتكون من بريسه، هذا هو الشكل ديالها، وراقي ديال الفلتر، ومعلقة باش تهز القهوة، وهاد اللعيبة باش تحرك. الطريقة ديال الاستعمال ديالها ساهل، كنحطوا ورقة ديال الفلتر في الغطاء ديال البريسه، كنركبوها ونتاكدوا بانها لصقت. من بعد كتحط الكمية ديال القهوة اللي باغي وكتكب عليها الماء عينك ميزانك، وكتعمر على حساب شحال من كاس باغي، وكتحركها شي 10 ديال الثواني، واخر حاجة كتبريسها بالتي هي احسن. وها انت ناضي، القهوة ديالك واجدة. وحتى الطريقة باش تغسلها سهلة، كل ما عليك هو تحلى، تحيد البياز ديالها، oups voilà، وتنقيها مع راسك. جميل.